السلام عليكم بنات، ونهار جديد وفيديو جديد، وبسم الله نبداو معكم هذا الفيديو حيت الفيديو ماشي طويل بزاف. كما العادة نبداو اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. وكنشكر كل ما كتب لي شي تعليق من الفيديوهات اللي جوز شحال هادي، وكنتمنى تشجعوني باش نبقى ديما نحط معكم فيديوهات. غتشوفوا هاد الورد وهاد البوك ديال الورد ديال يعني مولد جديد وداكشي. الصراحة لا كان هاد الورود كاملين كنهديهم من المتتبعين ديالي كاملين اللي كيبغيوني واللي ما كيبغيونيش، كنهديهم هاد الورود هادو. الصراحة الله فنين. انا جيت ناخذ واحد البوكي ديال واحد الورد واحد المناسبة ديال اختي. هي الصراحة طلع عندها صالون قديم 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 بزاف، عندها صالون دابا غير جداتو صلحاتو سمحوا لي عوضاتو مزيان وهذا، وعملت له افتتاح من جديد، وبغيت ندير واحد البوكي د واحد الورد. ومهم انا غنخليكم العنوان ديالها ونمره التليفون اللي بغاها، حيت هي زيانه يعني كوافوره كتصايب العرايس، المهم فايس اي حاجة اللي بغى شي حاجة انا غنخلي لكم العنوان ديالها ونمره التليفون. ومرحبا الف مرحبا. وكتعامل الصراحة الله كتعامل مزيان مع الناس اللي عندهم واللي ما عندهمش. الصراحة وصلت لهذا هو الصالون ديالها، وصلت لهاد الدخيله هنايا. المهم قلت لكم غير الفيديو قصير، ما كتكري تتكاشط مضمت. المهم هي هذه، غير سمحوا لي على هذا التصوير هذا، كان عندي شوية صورت غير بالسناب حيت كان تبلوكا لي التليفون وبقى لي غير سناب وبقيت كنصور غير به. هي هذه زيانه غزلان، صالون حسناوات كاين في بربوري، راه معروفة في جبل درسه، تطوان كيعرفوا البربوري فين جات. حي شعبي وحي غزال تبارك الله. هذا هو نمره التليفون ديالها. صراحة الله داكشي، المهم عملت داكشي مزيان صراحة الله، ضحكنا نشطنا وجاو عندها الحباب والصحاب والعائلة وكل شيء، وكل واحد فرح بيا بحال اللي اول مرة عاد فتح الصالون. هو الصالون عندها قديم ومعروفة الصراحة الله، معروفة في تطوان. غير هي جدت عاودت عملت بدلت الديكور ديال الصالون، صبغاتو، جابت دخلت كلشي جديد الصراحة الله، كلشي دخلاتو جديد. وقالت يعني بهذه المناسبة عملت كلشي جديد، انا نعمل واحد الافتتاح ونعيط للصحاب والحباب، وجاوني عندها وكبروا بها الصراحة الله، حتى هي كبرت بهم وعملت لهم الحلوة، عملت لهم الصراحة داكشي مزيون. هادو بالنسبة تكاشط يعني الصراحة الله شي حاجة vrai، شي حاجة واعرة، شي حاجة مزيونه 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 بزاف. وقلت لكم الاثمنه زعما ماشي غير اختي، الاثمنه كتعمل الصراحة الله كتعمل الاثمنه مع المسكين اللي جا عنده شي واحد وما عندوش مسكين، والله العظيم كتعمل معاه واحد الثمن زعما الصراحة الله، وعندها داكشي غزال. دابا نخليكم الانستغرام ديالها، داكشي غزال غزال عندها الصراحة الله. ماشي غير اختي غنشكرها، ولكن الانسان راه كيشكر، كيشوف شي حاجة مزيونه كيشكرها، ولا كانت شي حاجة ما عندهاش مزيونه نقول لكم ما كايناش مزيونه. يعني المهم اللي بغات شي حاجة مرحبا والف مرحبا. هادو تكيشطات باقيين جداد، تكاشط ديال العرايس. هيدا شي وحده بغات تلبسها عاود في الايام هكا تفرح براسها، تمشي قدر شي عرس. داكشي غزال، كتكري حتى المجوهرات كتكريهم، يعني مضمه هكا الجوهر هكا ديال العنق. المهم اي حاجة عندها مكريه كتكريها تما، كتصايب في الصالون. هذاك الشيء صراحة كتعملو مزيون، هي واختي اخرى، يعني بجوج بهم كاينين تما في الصالون، يعني كيعملوا المهم التعديلات الوجه المشيطات، يعني داكشي مناسب كيعمل. كتقول لك انا كنتساعد مع ولاد الشعب، يعني مع المسكين، كتقول لك انا المسكين كنتساعد معاه. وصافي هنا كنوريكم الحليوه اللي قدمت الناس اللي جاونا عندها. ومهم هذا ما كان، بغيت نعمل لكم فيديوهات، وكنشكركم بزاف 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 اللي دخلوا عندي كنقول لكم مرحبا، واللي عاد دخلت عندي جديدة كنقول لها مرحبا والف مرحبا. نورتي القناة ديال ليلى متواضعة ديال ولاد الشعب، وكان ما تبخلوش عليا بواحد ال like، واحد partage، وبواحد التعليق يكون كما كان. انا قابله لاي حاجة، قابله من عندكم اي حاجة كتجي من عندكم، عسل وسمن كما خلوها. وصراحة الله انا هملت القناة، يعني شحال ما حطيت فيها شي حاجة، يعني ان الاشارات ما بقاوش كيطلعوا لي حيت السوايع طاحوا لي. يعني كنتمنى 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 اللي كتسمع ال audio ديالي وصلت هاد اللقطة هادي وسمعت هاد ال audio ديالي، يعني تعاودي الفيديو، تعاودوا تعاودوا تعاودوا، واخا غير تحطوا وتخليه ما تفرج ما والو، تحطوا باش يطلعوا لي السوايع. يعني الا جات على خاطركم ولا كان ممكن، يعني ما كنقول لكم شي حاجة. امرا، يعني ما عليكم شي حاجة هيدا، كنقول لكم بزمنكم، يعني عارفاكم ما تبخلوش عليا. وهادو صراحة هاد القفيطين حمقوني، هاد القفيطين كيجيو غير قصيورين والكميمات قصيورين، كيجيو فنين فنين. شي مناسبة يعني جا عندكم شي حد هكا الدار، شي مناسبة غير خفيفه، عرفتي فنين البنات، واعرين واعرين واعرين. صراحة الله مخدوم من فاس، هادشي كامل مخدوم في فاس، هادشي كامل جبتو من فاس. صراحة الله داكشي واعر واعر واعر. كنتمنى اللي بغات شي حاجة تواصل معايا، انا نخليكم نمره التليفون ديالي ونخلي لكم العنوان ديالها، واللي بغات اي حاجة مرحبا والف مرحبا، سواء الكرا التكاشط، سواء شي واحد ولد ولا مثلا ختانه، ولا حيت حنا الختانه كنعدلوا فيها، مثلا كتعدل الام كتصيب وكتعمل المايده وداكشي، سواء خطبه، يعني اي حاجة مرحبا والف مرحبا. وكنقول لكم المهم هنايا كنا مشينا نتعشاو، صراحة الله واحد المطعم كاين غير في تطوان، صراحة الله مزيون كيعمل داكشي المشويات وهذا. وهبطنا على رجلنا وقلت يلاه نجوزو نتعشاو، وتعشينا. وكنقول لكم هذا هو الفيديو ديالي، كنتمنى تقبلوا عليه، واللي ما عملش abonner يعمل abonner الا جات على خاطرو. وكنقول لكم السلام عليكم الى فيديو قادم ان شاء الله. ما نساوش ليلى الشمالية كتحماق عليكم.